السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير في احوال طيبة. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم فيديو جديد، روتين جديد. بالنسبة اخواتي غبرت عليكم في اليوميات ديالي اللي كنحط معكم دائما، يعني وليت كنحط كما قلت لكم غير هكا الا كانت شي وصفه ديال الحلوة اولا ديال الطبخ ولا شي حاجة بحال هكا، وكنحط غير فيديو يعني قصير، فيديو شورت اللي هو ما فيهش ما كاملش حتى 60 يعني 60 ثانية اولا 60 ثانية، المهم ما كاملش واحد دقيقة. هادشي اللي كاين اخواتي، واليوم قلت نشارك معكم علاش لا ما كاينش تفاعل. داكشي علاش اللي ما تيخلينيش نتشجع ونولي نحط معكم اي حاجة. mais كاينين بعض الاخوات اللي تيعجبهم يعني اليوميات ديالي اولا الروتين اللي كندير دائما اولا النهار اللي تنشارك معكم فيه، يعني داكشي اللي تيخص بالدار ماشي الوصفات. بزاف الاخوات تيقولوا لي غزلان مابقيتيش كتشاركي معنا بزاف ديال الحويجات. المهم اليوم قررت غادي نحول هاد بيت الكلاس. هاد بيت الكلوس اخواتي déjà وريتو لكم في الفيديو، فرشته مؤخرا، درت هاد السدادر وهاد الطليمطات، صدقوا صراحة زوينين. هاد ال éponge هذا اللي صيبت العالي، كيجيني انا ساهل حسن من العود في التخمال وفي كل شيء. وشريت هاد الموكيط اخواتي، ها هو درت معاهم هاد الموكيط هذا، يعني جا متناسق معاهم في ال gris. وكانوا عندي هاد الحوفه هادو، عندي غير جوج صراحة، عندي جوج ديال الحوفه. الثالث كان بقى لي عند الخياط، ولكن راه سنين هذا باش كان بقى لي عند الخياط. وهادو احتفظت بهم هكايا، راه كتعرفوا كنبغيو نفرشوهم هكا في البرد لا جا شي حد كينفعوا في الارض. داكشي علاش خليتهم وجاوني حتى مع الطليمطات. دابا عندي هاد الجويجات، ولكن من بعد اخواتي غادي نزيد الثالث ان شاء الله، ندفعوا عند الخياط ونزيدو. المهم هاد بيت الكلوس اخواتي غادي تشوفوه دابا. هنايا خديت هاد كما قلت لكم هاد الموكيط هذا، المهم جاني صغير، راه هانتوما فين واصل. جاني العبار شوية صغير، ما واصلش حتى لهنا، ما خديتش العبار هو هذاك. انا ما بغيتوش كبير حيت كانت عندي واحد الزربيه في الاحمر، كانت زربيه شوية كبيرة، وقلت زعما ناخذ موكيط حدو قدو هكا ساهل في التصبين، الساعة واخا هكاك صغيور. وكنفرش هذه ها هي هنايا كتجي زوينة وصافي. المهم ها نتوما غادي نشارك معكم هذا البيت. عندي فيه ال courant d'air اخواتي، فيه الغربي بزاف وزوين، وقلت اليوم علاش لا ما غادي نحول هذا بيت النعاس، غنحولو لهذا البيت هذا، وهذا بيت الجلوس غنحولوه هنا. الا جاني مزيان غنشاركو معكم، والا جاني ما مزيانش راه غنشاركو معكم، يعني جاني هو هذاك راه غنشاركو معكم وغنوريكم. غنحول هذا نشوف واش غادي يجيني القياس ولا لا. هذا البيت هذا كبير، هذا اللي دايرة فيه الناموسيه هذا كبير على هذا، وهذا مغربي عاوتاني. قلنا نبدلو الديكور، نتغرباو هنايا في الصيف في الحال سخون، ومنين يجي البرد نحول عاوتاني الناموسيه لديك الجهة، يعني ما كاين حتى شي مشكل الحمد لله. المهم انا غنشارك معكم هذا النهير، خليكم معايا. كما شفتوا هذا بيت النعاس ها هو غادي نحولو لهاد الجهة، وبيت الجلوس غنديرو في بيت النعاس، ونشوفوا كيفاش غادي يجيني اخواتي. الا جاني مزيان وجاني هو هذاك راه غادي نخليه، ما جانيش راه غادي يعني غادي نرجع كل حاجة لبلاصتها، ونكون في نفس الوقت درت خير في البيوتا، شطبتهم وجمعتهم. والتلفازات هي غنحولها راه عندها بلاصتها تما، يعني تيجي الزوج ديالي هو اللي غادي يحولها لي، انا غنحول دابا هاد بيت الجلوس وداك الشيء وصافي. كانوا الاخوات قالوا لي شحال هذه، الصراحة ندمت ما درتش العبار حتى لهنا، حيت كانت عندي واحد الطبلة ديال التلفازه كنت دايراها هنا، وانا راني رديتها نوريها لكم فين درتها واش جات زوينة ولا لا. الطبلة ديال التلفازه درتها هنايا في المرح، في هاد البليصه عندي هاد ال coin هذا شفتوه، عندي هاد البليصه فيها salle à manger، وهنا درتها الطبلة التلفازه فيها الادوات، فيها الكتوبه وداك الشيء والتخربيق وهاد الشيء، درتها هنايا en face معاها واش جات زوينة ولا لا. داكشي علاش اخواتي هنا كنت دايرة الطبلة التلفازه، داكشي علاش ما كملتش البونجه، وانا راه مشيت عند الخياط قلت له تكمل ليا، ولكن غيخصني الطلميطه وغيخصني يعني طلامط اصلا واش نلقى بحالهم مازال ولا لا. هادشي اللي كاين. المهم خليت هاد البليصه خاوية كندير فيها هكا هاد الغطاء باش كنتغطاو دابا حاليا. المهم خليكم معايا اي حاجة هانتوما غادي نشاركها معكم. هنا اخواتي هانتوما كيفاش جا البيت، هنا جا فروجي وجا زوين شفتوه. دابا بقى ليا غير هاد بيت دابا الجلوس، نشوفو كي غيجينا. هذا غنلمطو ونرجع معكم. هاد المراية غادي نديرها هنا، نرجعها لبلاصتها حيت التلفازه غنحيدوها، نرجعها ثاني لبيت الجلوس. ما كرهناش شي تلفزه في بيت الجلوس. وتبقى هادي في بيت النعاس، ولكن ما كاينش. يسهل الله. المهم هاد المراية غنرجعها لبلاصتها، ولكن تنحيد التلفازه. صافي هذا جا هنايا، هانتوما جا بالعكس، جا زوين ومتيسع. واخا داك البيت راه فيه الماريو، ولكن ماشي مشكل، هذا مغربي وزوين. المهم تنلمطو ونرجع معكم ونقاد هاد البيت هذا. هانتوما نرجع هادشي كامل، هو نرجعو لهنا ونفرشوه ونشوفوا كيفاش غادي يجي حتى هو. المهم اخواتي هانتوما كتشوف كيفاش جا هو البيت، جا متيسع هنا، جا احسن من، يعني احسن من هذا البيت الاخر، جا متيسع شفتوه، واخا جا شوية داير ما، لكن المهم ديك الخويه اللي كانت بقات ليا تما تقريبا هي هذيك، راهي رجعت حطيت فيها ديك المخدات على من كيتكاو الدراري هكا في الليل، ودوك les ors راه عندي، يعني عندي اتساع في الماريو نقدر وها انت بقى l'espace، يعني انتم بقى l'espace الماريو يمكن لي نحلو داكشي. المهم جا متيسع، انا المهم عجبني هكا. نبدلو شوية دابا، غادي نحط الطابله في الوسط وصافي. كما قلت لكم تما خصني واحد الفراشة بحال هادو، الحاف يكون في ال gris، غنصايبو يقدر يصايبو لي الخياط وصافي اخواتي. ها نتوما المهم جا متيسع هاد البيت، زوين. انت كيبقى لاقي لا. هنا اخواتي انايا كملت البيت الجلوس وبيت النعاس غادي نلمطو، ولكن جيت نصايب معكم بعدا واحد ال glace كيجي خطير. هنا غنصايب معكم نيسلي عوضا ما تشريوه كيطيح اقتصادي. غديروا نص لتر الحليب، كاس ديال السكر سنيده، يعني كاس ديال العنبه، وغديروا sachet ال vanille وتخليوه فوق البوطه. غنصايب انايا glace ديال ال vanille، خديت علبة ديال crème chantilly غنديرها غير بالمذاق ديال ال vanille، يعني ماك فلوري اللي كيدار في ديال ماكدو، كيجي خطير اخواتي. بغيتو تشريو نيسلي شريوه، ولكن هذا كيطيح اقتصادي وغادي يجي بحال نيسلي تماما. وهنا خديت واحد 5 دراهم ديال اللوز غادي نصايبها، غنديرها caramélisée. المهم غنحط هذا يتصايب ونرجع نلمط بيت النعاس. هانتوما البيت اخواتي كيفاش جا زوين. هنا جا البيت مغربي ومفوه، المهم زوين. المهم بدلنا الديكور وصافي. هنايا درنا بيت الجلاس، هانتوما شفتوا هذا بيت الجلاس راه جا متيسع هنا. وهنا بيت النعاس بدلنا شوية الديكور صافي. هنا راني لمطتو، درت خلاص هاد ليزار هادي يلاه خديتو، ماشي يلاه خديتو، المهم كان عندي شحال هادي يلاه لمطت به، كان غير يعني ما كنتش كنلمط به، كان باقي جديد، عمري ما لمطت به، عمري ما درتو في الناموسيه وصافي اخواتي. وعندي غير هاد الخاميه غادي نركبها حيت هرست لي راسية، عاد غادي نركبها ونقادها صافي. وهاد المراية غادي نردها لبلاصتها، غنحطها هنا بصح تنحيد التلفازه نردوها لبلاصتها صافي. هادشي اللي كاين. المهم البيت ها هو كيفاش جا زويون. عندي هذيك البوفه هذيك تنديرها تما دائما، عندي بوفه اخرى كبيرة كنت خديت وحده صغيرة وحده كبيرة صافي اخواتي. انا قديت هنايا كما قلت لكم المراية هنا غنديرها، تنحيد التلفازه دابا، حيد التلفازه من هنا وعاد غادي ندير المراية هنايا وصافي. وهذا هو البيت. وهنايا البيت ها انتم جا متيسع. هاد الفوطات عاد نطويهم نردهم بلاصتهم. عندي واحد البوفه هنا اللي درتها عاود فرشتها هنايا بحيث بقات لي ديك الخويه تم كتجي زوينة، انا عزيزين عليا بحال هاد الشكل هادو، ما كرهتش نلقاهم شكون اللي كيبيعهم، كيعجبوني بزاف. ايوا هذا ما كان اخواتي، نتمنى يعجبكم هذا النهار وهذا الروتين ديال هذا النهار. وغنشارك معكم اخواتي واحد الحاجة، ها هي العصيه كي شفتوها هي باقا محطوطة هنا، حتى يجي راجلي غادي يركبها ليا هي والخاميه والتلفازه يبدا بلاصتها هنا. اخواتي بغيت نشارك معكم واحد الحاجة، عاد تفكرتها كنت غادي نختم الفيديو ولكن تفكرتها، اللي هي الثلاجة عاد خديتها وكنت نشاركها معكم. كانت واحد الاخت قالت لي عافاك، كانت عندي الثلاجة البيضاء اللي شفتوا الثلاجة اللي كانت عندي في الابيض، كانت كلها تبورات من تحت وتقشرات وصغيوره، والمهم على قد الحال كنت غادي نغلفها وندير، ولكن المهم وكنت عاوتاني تنقول غنشري ثلاجه حيت هذيك صغيرة وما كانتش تكفيني بزاف ديال الحويجات. والمهم ها هي غادي نوريها لكم هنايا. هانتوما شوف كيفاش درتها هنا، حيت انا هنا كنت دايرة الثلاجة في هذه القنيته هنا. دابا هذه القنيته درت فيها الطبلة، ها الطبيله عندي صغيرة هكا كنبغي ندرس عليها الخبز، ولا كانت عندي شي حاجة كثيرة وروينه في الكوزينة كتنفعني هاد الطبيله صغيرة. ها هي المهم الطبيله وقفتها هنا. هذه حاجة السلة ديال شبيكه ديال التصبين ديال الوسخ اللي كنديروا فيها الوسخ، هادو les ors اللي حيدت حتى نصبنهم هنايا. هادوك السطيلات فيهم الدقيق، المهم غير صغيرة ما كافينيش. انتم كتشوفوا الدقيق انا دايرها الفرصة مخليها غير في الخنشات. المهم هاد القنيته هي فين كنت انا دايرة الثلاجة هنا في هاد البليصه. دابا هاد الثلاجة هادي اخواتي ما جاتنيش هنا، هاد الثلاجة هادي كبيرة ما جاتنيش هنا، لا في الطول لا في مع كاين البلاكار ديال الحيط، ها انتم شفتوا يعني ما جاتنيش صافي. المهم خليت هادشي هنا ودرتها هي، انا ما كرهتهاش تجيني هنا، ولكن عندي هاد الرفده هي كي شفتوا هاد الرفده هادي وهي الطول يعني المهم كبيرة على هاد البلاصة. المهم ما عليناش، هكايا جات هنايا. رجعت انا هاد ال cuisinière هنا ياك، رجعتها هنا. بلاتي نحرك معكم بعدا هاد النيسلي هذا اللي كنصايب معكم، ها هو درتو بدا كيختار مرة حركوه. المهم انا خليته نقص عليه وخليته تيختار باش نصايب معكم glace. هنا حاشاكم السطل دايرة انا ديال la poubelle، وهنا هذه كنت انا دايرها عزاكم الله في الطواليت، ولكن عندي طواليت مضيقه بزاف ورجعتها هنا. المهم كتنفعني شوية، درت فيها داكشي اللي كنتقدى بحال داك الدواء، قريعه ديال الزيت صافي. المهم هاد الرفيده تتنفع. وهنا حاشاكم السطل ديال الزبل ما عنديش فين نديرو، المهم نديرو في ديك القنيته. المهم الثلاجة ها هي اخواتي، هذه سميتها الماركة كاندي، ها هي كاندي. انا خديتها في هذا اللون gris مغلوق، يعني بحال la machine، داكشي علاش بغيت ناخذ gris مفتوح. انايا الصراحة كانت عجباني gris، يعني gris normal مفتوح، ولكن بنتي قالت لي لا ماما غناخذوا هذه كتشبه la machine، قلت لها يلاه ماشي مشكل بحال غير هي هذه زايدة على الثمن ديال ال gris، ال gris بثمن، وهذه اللي تتكون كحلة ولا gris مغلوق كتكون بثمن. المهم ها هي من الداخل، المهم راه زوينة. الثلاجة الفوق وفيها الفريغول تحت، هانتوما الفريغول تحت والثلاجه الفوق. ها هي الثلاجة تبارك الله راه كبيرة بزاف هانتوما. المهم انا شاركتها معكم حيت بزاف الاخوات قالوا لي ما غلفتيش الثلاجة ديالك، ما شاركتيش معنا الثلاجة ديالك. انا شاركت معكم دابا الثلاجة اللي شريت، شريتها قبل العيد. ها هي، هذا كما قلت لكم الثلاجة الفوق وفيها المجوره لتحت. ها هما المجوره، فيها ثلاثة ديال المجوره، شفتوها؟ هذه زوينة، كانوا عاجبيني انا هادو ديال المجوره. هانتوما ديال البرد من طبيعة الحال، ديال البرد يعني ماشي الثلج. كنت غناخذ الصراحة ديال الثلج حيت هما اللي رخاصين، ناقصين شوية في الثمن، اي ولكن عاوتاني الثلج غادي قلت اللهم تزيدي شوية. لقيت سيارة كبيرة كبيرة ماشي زعما صغيرة ديال الثلج، دايرة 90000 ريال ومع 92 قال ليا. صافي فضلت ناخذ هذه كاندي، حتى هي ماركة زوينة، حتى لوستي خدات بحالها، واحد لوستي فكادير جات لهنا الكازو خدات بحالها في ال gris، غير انا خديت هذه كما قلت لكم gris مغلوق وهي خدات gris مفتوح. وصافي هادشي اللي كاين اخواتي. ها هي انا شاركت معكم الثلاجة ديالي كي جاتكم، وصافي وقولوا لي كي جاتكم، كبيرة وكترفد ومزيانه الحمد لله ولله الحمد. انا فرحت بها حيت خديتها. كيف كتعرفوا ملي كتزاد عليكم شي حاجة في الدار اخواتي ضروري كتفرحوا، وهادشي اللي كاين. ها هي جاتني هنا مزيانه. وهذا ما كان، نتمنى يعجبكم الفيديو ديال هذا النهار. ما تنساونيش اخواتي من لايكات، وقبل راه مازال غادي نصايب معكم هذاك ال glace، غنطرب معكم هذاك ال glace يعني شونتي مع السيتو ديال الحليب، والمهم غتشوفوا ان شاء الله كيفاش غادي يجي، كيجي زوين. هنا اخواتي خليت الكاسرونه ديال سميتو عفوا خليت النسلي برد ليا، وجيت نشارك معكم. لصقت هكايا الخاميه وحيدنا التلفازه، رجعناها للبيت، البيت اللي فرشت فيه السدادر صافي، ورجعت المراية لبلاصتها، وقاديت هنايا هاد ال coiffeuse وقاديت هاد ال commande هادي كيف شفتوا بحالها على هاد الشكل. المهم جا البيت زوين كما قلت لكم. خليت انا نسلي غير برد وغادي نقادو معكم. ها نتوما كي شفتوا النسلي كيفاش كيجي اخواتي، كيجي خاطر وزوين، يعني كتخليوه مع التحريك حتى تيتبدل اللون ديالو، غادي تقولوا بحال شاريين النسلي اللي كيتباع، كيجي زوين. بالنسبة لل glace اخواتي راه ساهل، يعني درت العلبة ال crème chantilly والحليب يكون بارد، كنطربهم وكنزيد عليهم هذاك النسلي اللي وريتكم اللي صيبته بالحليب وسنيده حتى ولا النسلي كيجي كما قلت لكم بحال الشكل ديال ماكفلوري، تيجي مذاق ديالو خطير، تيجي زوين. انا كندير وليداتي هكا والزوج ديالي كيعجبهم، مش تيعجبهم داك ال glace اللي تيكون مخلط، مرة كندير ديال الكراميل، مرة كندير ديال ال vanille، مرة ديال الشوكولا. بغيتو نتوما ديروا وتقسموا مثلا اجزاء هاد الكريمة وتعاودوا تنكوها باش ما بغيتو. انا فقط كنكتفي بمذاق واحد، مرة اخرى عاوتاني كنديروا كل مذاق بوحدو وصافي. وكنزين بهداك اللوز اللي درتو caramélisé، وهنايا منين برد درتو في الكويسات زعما على شكل سميتو بحال اللي تيدار مثلا في ماكدونالد، تزينوه بهذيك طريفه اللوز مهرمش اللي درت، وهاد M&M's هذا اللي المهم حبيبات ديال الشوكولا زوين. بصحة وراحة، نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش من اللايكات، وشكرا.